بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا بكم مشاهدينا ومتابعينا على قناة ديوان الفضائية. أحبتي، أريد منكم تحضرون اليوم ورقة وقلم حتى تدونون جميع الوصفات اللي راح أذكرها لكم بالبرنامج. فيما يخص أمراض الجهاز التنفسي أقصد منها الكحة أو السعال، مع وصفتنا الأساسية المتربعة على عرش الوصفات الأخرى، لأن هذا أحد أبحاثنا اللي أجريناه عام 2013 في بودابست. المحور الثاني راح نتناول أيضا عن بعض المحاور اللي طلبتوها من عندنا، والمحور الأساسي اللي هو الأغذية الممنوعة على من يعاني أو من تعاني من خمول الغدة أو قصور الغدة الدرقية. قبل أن أبدأ بحلقة اليوم أحبتي المشاهدين، أذكر من محاسن تركيبة صحة القلب والأوعية الدموية اللي تحافظ على سلامة القلب، أي بمعنى تحافظ على الذبحة القلبية الصامتة، تحافظ على سلامة الشريان الأبهر البطيني، تحافظ على سلامة الأبهر الصاعد النازل، وتصحح هنا من قصور في الصمام الأبهر. وتستعمل هذه الوصفة لاستعادة وعمل حرية القلب من جديد. لا ثوم، لا زنجبيل، لا أعشاب، مو شغلنا بالأعشاب. واللي ياخذها مرة واحدة ما راح يشوف تصلب الشرايين التاجية وانسدادها بحياته. فأذكر من بعض فوائدها أحبتي المشاهدين. أول شيء تنشط وتثبط امتصاص ال NA الموجود عندي وين؟ بالصوديوم، مما يؤدي إلى سحب الماء معه إلى استخراجه وين؟ مع الإدرار، مع البول. تسمح هنا تسمح للدم بالتدفق، يعني من يكون عندي هسه دم متدفق بهاي الوصفة يعني ما راح ألاقي لزوجة للدم. تقيك من النوبات القلبية وتحافظ على ارتفاع ضغط الدم في الرئتين، أو بما يعرف ارتفاع ضغط الدم الرئوي اللي حاكي لكم سابقا. لذلك نلاحظ أحبتي المشاهدين، ننتقل إلى المحور الأول عن الكحة أو السعال. كيف تعالج؟ الكحة كل إنسان يتعرض لها، أني أنت، لكن هاي الكحة أحبتي تختلف باختلاف حالة المرض. هناك كحة مصحوبة بالقشع يعني البلغم، وهناك كحة غير مصحوبة بالبلغم. هناك كحة بعدها يصير عقبها حكة بالبلعوم. فالسعال فيه درجات أحبة المشاهدين، منها ما يكون مفيد للجسم، والبعض الآخر شي يكون مو مفيد للجسم. بسبب شنو؟ يسبب عندي اختناق، يسبب عندي حالة مؤشرة لمرض معين. ليه جاي أذب قشع من الصبح؟ ليه جاي أذب بالبلغم من الصبح؟ ليه جاي أذب هذا البلغم الأبيض المخاطي المصحوب بالكحة؟ ليش هذا جاي أذبه أخضر اللون أو أصفر اللون؟ يا ترى ما هي الأسباب اللي أدت إلى حدوث هذه الحالة؟ اللي صاحب طبعا الأصفر صاحب التهاب جرثومي. اكتبوا هاي الوصفة أحبتي المشاهدين، هاي وصفة عامة للكحة. انت عندك كحة صباحية، بالليل تكح، بسيطة بالبيت هسه اليوم تسويها. تجيب ليمونة وتخليها في ماء مغلي ونتركها على نار هادئة. إشقد نخليها؟ ربع ساعة. زين، ليه جاي نخليها ربع ساعة؟ حتى على المود يصبح غلاف الليمون لين، وبعدين نستخرج الليمونة منين؟ من ماء المغلي. بعدين نقسمها إلى قسمين ونعصرها. بيش؟ نخليها بكوب دون إضافة ماء إلى العصير. ثم هذا العصير شو نخلي له؟ ملعقة صغيرة من دبس الرمان، ويؤخذ الصبح والمساء قبل تناول الطعام بساعة.
اكتبوها أحبة المشاهدين. وهاي وصفة أخرى، وصفة طبيعية أعطيك إياها: عصير التفاح الأخضر مع عسل النحل، يؤخذ الصبح والمساء. أما وصفتنا الخاصة فهي تقضي تماما على جميع أنواع السعال الجاف والرطب والسعال اللي طالت المدة مالته. السعال الديكي مثلا، زين ليش جاي يصير بهذا سعال جاف، وليش هذا جاي يصير عنده سعال رطب؟ ينتج من الرئتين أو من الجيوب الأنفية، من علامته يصاحبه أزيز، صفير، ضيق بالتنفس. هاي من تجي تنام. زين من هم الأشخاص اللي يصابون به هنا داء الانسداد الرئوي المزمن وعدوى بكتيريا المايكو غير الدرنية؟ أما السعال الجاف يعني ما بيه هنا بلغم. من هم الأشخاص اللي يعانون من هذا؟ أول شيء الارتجاع المعدي المريئي، مرضى الربو، حساسية الأعصاب، قصور القلب، سرطان الرئة. المصيوبين هنا أكثرهم تقريبا بفيروس كورونا وبقت عنده آثاره. أما تركيبتنا أو وصفتنا راح تخليك ترتاح من كل هالمشاكل. ننتقل أحبتي المشاهدين، طبعا الآن تردنا الرسائل على الرقم اللي يظهر أسفل الشاشة. هنا بالرسالة الأخت تقول: أعاني من ارتفاع هرمون الحليب. شنو الأسباب؟ من علامات ارتفاع هرمون الحليب أحبتي المشاهدين صعود هرمون الحليب عند المرأة. أول ما يبدي عندها شنو؟ أول ما يبدي عندك ألم بالثدي، ومن ثم من يكون عندك ألم بالثدي تبدي عليك علامات القلق. ليش جاي يصير بي ألم بالثدي؟ خوش رسالة راح أنبه بيها السادة المشاهدين وبالأخص السادة المشاهدات. أحب أطمنك، يكون هذا أحبة المشاهدين ألم شائع طبيعي. هذا يكون على شكل بدايته شنو؟ شكل نغزات، شكل شكات متكررة تروح وترجع، مو على شكل عصرات تنزل على الحلمة وراها يصعد الألم ويلتف حول الثدي. هاي الحالة أو هاي جاي تشوفينها هم غير شكل، هم راح يجي أشرحها إليك، بس لا تخافين ما بيك شي. زين نرجع هسه أحلل التحليل الطبي العلمي. ليه جاي يصير عندنا، ليه جاي يصير عند المرأة شكة أو نغزة في حالة ارتفاع هرمون الحليب اللي هسه ذكرته؟ طبعا لكم شنو هذا؟ طبعا هو هذا أحد أبحاثي عام 2015 بالنسبة ارتفاع هرمون الحليب لدى المرأة وغذائه، اللي ذكرته في مجلة الشرق الأوسط الطبية، وراح أذكره قريبا بمجلة الطبيب العربي بإذن الله تعالى بالتفصيل الأدق. هسه أجي أحلل لكم التحليل الطبي العلمي. ليه جاي الشعرين بألم هنا؟ شنو السبب؟ المرأة هي شنو؟ عبارة عن هرمونات، بها هرمونات تحتوي على، تمتلك بها هرمونات. هاي الهرمونات الأنثوية حين تسبب التغييرات الأنثوية إلها تأثير مباشر على هرموناتها، أعني هرمون الاستروجين وهرمون البروجستيرون. يبدي عندها ألم بالثدي. ليش؟ لأن الهرمونات تبدي ترتفع قبل الطمث، يعني قبل الدورة الشهرية. أريد أوضحها إليك، وهذا بشكل مباشر أو أثناء الدورة. وفي أثناء ترتفع هذه الهرمونات تصير بأوج مستوياتها. من راح ترتفع راح شي يصير؟ راح يصير عندنا تضخم. وين يصير عندك؟ تضخم بالقنوات اللبنية.
زين، من راح يصير عندنا بالقناة اللبنية بالثدي تضخم، راح شي يؤدي احتباس السائل بالثدي، راح تبدي عندك مرحلة جديدة الشعرين بيها انتي. ايش عبالك يا ستار؟ ورم مخيف، بالعكس كلها تغيير هرموني. هذا تورم في الثديين يسببان لهذا الألم، أحيانا يكون على شكل نغزات، على شكل شكات، وأحيانا تشعر بهاي الشكة أو النغزة بالصدر كله. وهاي الحالة تصير أحبة المشاهدين للمرأة أيضا من تتوقف عن الدورة الطمثية في دخولها مرحلة جديدة من سن الليس، تبدي عندها علامات الهوت فلوشز، هبات الساخنة وتأثيرها الواضح. زين، شنو الممنوع عليك؟ هسه انت دزيت الرسالة وما بيك شيء، بس شنو الممنوع؟ أول شيء حفظيه، القهوة، لأن بيها استروجين، وانت عندك استروجين عالي راح ترتفع عندك هاي الحالة اللي ذكرتها. الموز، الشوفان، اللحم الأحمر تناوليه مرتين بالشهر، والباقي شو تحبين اكلي. فمن أعراض ارتفاع هرمون الحليب لدى المرأة، أولا ذكرنا ألم بالصدر، إنه بشي يصير بيها عدم انتظام بالدورة الشهرية، راح تبدي عندها زيادة نمو شعر بالوجه، وهاي راح تنقلب الدنيا من صارت عندها. كلها هاي حالة سهلة، كله يتعالج وبسيط. وبعدين من تصير عندك هاي الحالة تبدي عندنا حالة الهبات الساخنة، الهوت فلوشز، وياها تصير من تشوفين هاي الحالة طبعا حقك تبدي عندك نرفزة شديدة. وهناك طبعا أعراض مهمة جدا لا يجوز ذكرها هنا حفاظا على الذوق العام والآداب. طبعا الرسائل اللي ترد الآن أحبتي للبرنامج بكثرة. هنا الأخ هنا خوش سؤال وردنا، يقول صار بي جلطة دماغية عابرة، وعندي دائما بالساق آلام، ممكن الأعراض؟ بالنسبة لهاي الحالة ممكن وتدلل، قد لا تكون هناك علامة تحذيرية للجلطة الدماغية، هو هذا سبب تسميتها بارتفاع ضغط الدم اللي هو يعتبر أحد عوامل الخطر للسكتة الدماغية. بالقاتل الصامت نسمي هذا ضغط دم عنده مرتفع بالقاتل الصامت. قد يعاني بعض المرضى من نوبة السكتة العابرة، يمكن اعتبارها سكتة دماغية صغيرة تحل نفسها بنفسها. قد تكون أعراض خفيفة، ضعف، خدر، دوخة، فقدان بالتوازن، ترنح، يصيب تأرجح، الضعف من جانب واحد أو شكل كامل يصيبه، فقدان القدرة على التحدث، ما يقدر يشوف لسانه ثقيل، أو قد يحدث عنده شنو هنا لسانه يحس بثقل. هاي الأعراض أحبة المشاهدين علاج طبيعي غذائي يقضي عليها تماما، وإن لم يقضي عليها فهو يعمل على بر الأمان لهذه الحالة بإذن الله تعالى. فالرسائل تصل الآن أحبتي المشاهدين. نأتي إلى المحور الأساسي، الأغذية الممنوعة طبعا هنا على مرضى قصور الغدة الدرقية. هذا مهم، راجعوني بي وشفت الحالة اللي فاضطريت أن يكون بحلقة اليوم عن هذا بالمحور الأساسي. طبعا هستي أنتي أو أنت تعاني من خمول شنو يعني؟ كسل. أريد أوضحها لك أكثر. خمول يعني كسل، يعني قصور، يعني ركود بالغدة الدرقية، وجاي تتناولين علاج الثايروكسين. بالبداية يطلب الطبيب الاختصاص،
هنا الحكي راح احكي لكم. بالبداية يطلب طبيب الاختصاص من المريض إجراء التحاليل المطلوبة. وين؟ بالغدة. ليش؟ حتى يعطيها الجرعة المناسبة، لأن بيه هواي جرع ما يدري على التحليل. يعني من نشوف التي 3 تي 4 تي اس اتش ايش قد النسبة طالعة بالهرمون، وبالإضافة إلى ذلك من ناخذ السونار. فعليه اللي راح ياخذ المريض أو المريضة من العلاج المطلوب ليكون الثايروكسين. زين، الثايروكسين أحبة المشاهدين ما هي أشكاله؟ ما هي تراكيزه؟ يكون على شكل أقراص. أما تراكيزه طبعا أقراص فموية، أما تراكيزه فهي مختلفة وتعطى حسب حالة المريض. إيش عندنا؟ عندنا 25 50 75 100 125 150 175 200. زين، ملغرام لا ميكو غرام، هاي ما راح احكي عنها، راح احكي عنها بالتفصيل بالحلقات القادمة. لنفرض انت او انت جاي تتناول من الثايروكسين 75 ميكو غرام من العلاج. زين، شنو الأعراض اللي راح تظهر بهاي المرحلة اللي احنا جاي نعطيك 75، ما جاي نعطيك 200 ولا جاي نعطيك 150 ولا جاي نعطيك 125. تبدي عندك بهاي المرحلة اللي هي تشابه طبعا أول شيء عدم التركيز، يصير عندنا إرهاق، تبدي علامات الإمساك الواضحة، زيادة الوزن، وراح تبدي علامة مميزة هنا شنو؟ مع انتفاخ الوجه. هسه مريتي على محل بقالة، طلعت من الدوام وانت جاي تاخذين تتناولين من الثايروكسين 75، مريتي على محل بقالة وشفتي عنده خضرة حلوة، جي عينك وقعت على النعناع، على الكرفس، على الرشاد، على الفجل، على الجرجير، واشتريتي جرجير ورشاد وفجل. هاي كلها انت ما تدرين بيها. الرشاد، الجرجير، الفجل أحبة المشاهدين لا يعطى لمن تعاني من خمول بالغدة الدرقية. وقمتي انت تاكلين بهذا الرشاد وبهذا الفجل وبهذا الجرجير. زين، هذا راح شي يصير؟ انت جاي تاخذين ثايروكسين ابو ال75 او ابو ال50، هذا انت من جاي تاكلين الجرجير راح يبطل مفعول شنو؟ دواء الثايروكسين. هسه تقول لي شلون او اقول لك شلون؟ ليش يبطل مفعوله؟ الله سبحانه وتعالى تسألني تقول لي الله يخلق ضار؟ هذا مو ضار، لكن انت تمرضت. هنا الحكي اللي اريد اوصله اليك. شوف، الجرجير، الفجل، الرشاد شو يحتوي على؟ يا عنصر يحتوي على عنصر الليثيوم اللي راح يعمل على شنو؟ امتصاص اليود، واللي بيها خمول بالغدة الدرقية هي تحتاج إلى اليود. فالممنوعات هنا الممنوعات سجلوها لمن تعاني من خمول بالغدة الدرقية. أول شيء الفجل، الرشاد، الجرجير، فول الصويا، القهوة، الكاكاو، الباذنجان المقلي، الفتيتة المقلية بالليالي خاصة ورا 11 تعلولة وهي تيجي تاخذ من هذا الثايروكسين. ما يصير الفلفل البارد، الفلفل الحار. الفلفل الحار أحبة المشاهدين بعض الأبحاث العلمية الطبية الجديدة الآن الألمانية ايش قالوا عنه؟
قالوا ويجوز لمن يعاني من هنا خمول بالغدة الدرقية جاز له أن يتناول من الفلفل الحار. ليش؟ يعد منشطا للغدة الدرقية، على عكس ما قيل عنه في السابق على أنه ضار. وهنا نلتمس طبعا الأعذار اللي خاصة اللي ما عندهم شيء من علم وطب الغذاء. عندنا الرسالة الأخرى اللي وردت، طبعا الرسائل اللي جاي ترد للبرنامج الآن بكثرة عبر الرقم اللي يظهر أسفل الشاشة، وبعد قليل إن شاء الله أحبة المشاهدين راح نفعل الاتصالات ونجاوب على اتصالاتكم. عندنا اتصالات وعندنا رسائل مباشرة بإذن الله تعالى. فيقول هنا الأخ، يقول عندي بظهري انزلاق هنا الطمة الكبرى، يقول ودوني الواحد طق ظهري وهسه ما بي امشي، وبعدين قايلي له هذا انت بيك عرق نسا. يقول قطعت العرق النسا بعاقوله وماكو كل نتيجه. شنو الحل يا دكتور مناف؟ شوف، طقة الظهر والعاقوله هاي خليها إلك، ترى ما اعترف بيها، لا تزعل مني، لا عاقوله وغير العاقوله. اكو شيء عندنا اسمه طب العلاج الانزلاق الغضروفي، اما ان يكون العلاج تحفظي واما ان يكون بالتدخل الجراحي. التحفظي باحدث انواع الاجهزه الطبيه الموجوده هسه عندنا بالعيادات، اما ان يكون بعلاج جهاز اب ريفوليوشن ايزر، والاخر يتم بالتدخل الجراحي. شوف هسه من يصير عندك الم بالظهر، اما ان تكون عندك اسباب خارجيه واما ان ناخذها اسباب داخليه. ليه جاي يصير الم بالظهر؟ شنو السبب؟ اكو سبب داخلي، اكو سبب يتعلق بالعمود الفقري نفسه، واكو سبب يتعلق بنفس التهابات الفقرات القطنيه العجزيه، او انزلاق غضروفي نقول عليه بين الفقره القطنيه الاخيره الخامسه والفقره العجزيه الاولى. خوش رساله، بس ما نصحك رايح انت وطاقين ظهرك، ما يصير. تدري هذا الشيء يصير بالعمود الفقري من يطقون ظهرك؟ ينتج عنه طبعا الم وين؟ بالفخذ. ليش؟ عصب وركي عندي بالفخذ اللي هو اطول الاعصاب. وين ينزل الالم؟ من الساق واسفل الظهر تبدي عندك هاي الالام. ربما انت مصاب بتدرن الفقرات، لان هذا شو معرفه هو على انزلاق، على عرق النساء، ماكو تشخيص طبي عندهم، ما يصير يا عيني. زين، بعدين قد يكون انت عندك من حيث الداخل تكلس بالفقرات، تشوهات وراثيه، رضوض تحدث بسبب حادث لا سامح الله، او انت قمت باعمال خارجيه اثرت وين؟ على العمود الفقري. صارت عندك تشنجات، التهابات العضلات الظهريه. ليش ما تلتهب؟ كلها تلتهب وتظهر عندنا نفس آلام الانزلاق. قد تكون أورام بالنخاع الشوكي. شوف أسبابها كثيرة، مو جايبينك وطاقين ظهرك، ما يصير. تصلب الشرايين، أمراض الكلى هم يسبب عندنا هاي الحالة. أورام الرحم لدى النساء، أورام المبيضين عند النساء، تكلس المثانة، أورام المثانة، حصات المثانة. كل اللي ذكرته يؤدي إلى ألم شديد وين؟ أسفل الظهر. نتيجة شنو؟ سلوك عصبي. أن يكون هذا الألم أحبة المشاهدين نتيجة تأثير الأعصاب المرتبطة. وهاي وصفة مني إليك حتى تحسنك، ولكن ما راح تغنيك عن العلاج الطبي ومراجعة الطبيب الاختصاص. اكتبها: زيت الأناناس 90 غرام، زيت الفراولة 150 غرام، يخلط الزيتان خلطا جيدا، ثم نبدأ
بدهان على المنطقة اللي تشعر بها بالألم، وهذا تستمر بالعلاج لمدة هنا 15 يوم. ننتقل طبعا الرسائل اللي ترد على الرقم أسفل الشاشة أحبة المشاهدين، وإن شاء الله نجاوب كل رسائلكم واتصالاتكم أيضا راح نجاوبها. بالنسبة هنا عندنا تقول برسالتها، تقول عندي تساقط بالشعر نتيجة صدفية وقشرة وفروة الرأس، وعندي خواتي تستعمل نفس المشط، هم تعدي هاي الصدفية؟ راح أجاوبك. الإجابة القطعية غير معدية. بداية هاي يراد إليك علاج كم مرحلة؟ 4 مراحل من المراجعة، راجعينه وإن شاء الله نعطيك العلاج الشافي بإذن الله تعالى. ولا يمكن أن تشفين بأول مرحلة من العلاج، تركيبة خاصة لعلاج هذه الحالة. من أهم أعراض هذه الحالة اللي تتعانين بيها، أول شيء بدي عندنا جلد جاف، نتوءات حمراء مقشرة، يليها تصير عندك حكة شديدة بفروة الرأس مع حرقة. تكون هي ليه جاي يصير عندك حرقة بالشعر بفروة الرأس؟ هل قد ما تحكين براسك؟ زين، هذا راح شي يسبب؟ راح يسبب تساقط في الشعر، ويكون هذا التساقط أحبة المشاهدين هو وقتي وليس دائم طبعا. والتساقط يكون بالمناطق المصابة حصرا. الخلاصة أعطيك إياها من الأخير، صدفية الشعر تسبب تساقط في الشعر، ولكن من الممكن أن يحدث ذلك إذا قام الشخص بحك أو خدش المناطق اللي بالصدفية، وأحيانا الحكة الشديدة تولد عندنا شنو؟ خروج دم، وهاي علاجها هين مو صعب. ننتقل إلى الرسالة الأخرى عبر الرقم اللي يظهر أسفل الشاشة أحبة المشاهدين. طبعا يقول هنا برسالته: وعاني من تضيق بالانسداد الشرياني المزمن. شنو اللي يغذي هذه الحالة يا دكتور مناف؟ خلينا نستقبل الاتصال وبعدها نرجع لرسالة الأخ اللي يعاني من هذه الحالة. تفضل أبو عمر. السلام عليكم. تفضل عيني، حياك الله أبو عمر. شلونك دكتور؟ شلون صحتك؟ الشرف بيك. الله يسلمك. أنا عمري 57 سنة. طولة العمر إن شاء الله، بالخير وبالسلامة إن شاء الله والبركة. يحفظك ربي. أنا آمين. عندي صار يومين 3 ألم بالنافوخ مال الراس، ألم كلش قوي. زين. وخصوصا من أقعد من النوم. زين. شوف، رحت للدكتور اليوم يقول عندك جيوب أنفية، ما أعرف يعني. من هسه أنت جيت قلت لي هاي الحالة من تقعد من النوم. زين. بعد ما تقعد من النوم بساعة يصير عندك هذا الألم موجود؟ يخف تدريجيا. يخف تدريجيا. زين. نعم. للظهر هو مختفي عندك يعني ما عندك؟ لا، من انام الظهر او من انام بالليل اقعد الصبح يعني قوه شيراتي، الالم بس بنافوخي من فوق بالقوقه مره. اسمح لي بس اسمعني. نعم. اسمعني من التلفاز، خلي اشرح هاي حالتك تدلل. ممنون. حياك الله. بدون منية، هذا من واجبنا. العد ليش طالع بالجو؟ ليش طالع بالجو أحبة المشاهدين؟ جاي أشوف صورتي لكم، كل الأسئلة الطبية جاوبها. جزاك الله. عندي سؤال ناخذها ممكن؟ تدلل حلت البركة، تدلل. اسمعنا من التلفاز، حياك الله. لذلك أحبة المشاهدين، عندنا أحد المشاهدين يعاني من ألم وين؟ بالرأس، من يقعد من النوم. يا ترى ما هي الأسباب الحقيقية التي أدت إلى حدوث هذه الحالة؟ أهو قد يكون انخفاضاً بضغط الدم، انخفاضاً بالداء السكري، التهاب عنده بفقرات العنق، قليل شرب الماء، تناول بعض الأطعمة والأغذية التي قد تخفض من ضغط الدم. ما هي الأسباب؟ يجب أن نبحث عن هذه الحالة. فإذا استمرت هذه الحالة عندك أكثر طبعا من 20 يوما،
يتوجب عليك مراجعة الاختصاص لأخذ الاحتياط الواجب بالمراجعة الطبية. هنا قد يكون عندك نوع من أنواع ارتفاع ضغط الدم أو انخفاضه، ارتفاع بالداء السكري، قليل شرب المياه أو السوائل. أحبة المشاهدين، شرب الكافيين قد يؤدي بكثرة يؤدي إلى حدوث هذه الحالة. التدخين يؤدي إلى هذه الحالة. نستقبل اتصال آخر. تفضل أم محمد من كركوك. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله، حياكم الله، تفضلي. أنا دكتور، أنا عندي بنية مواليد 92. نعم. نعم الله عليك بخير إن شاء الله. يظهر عندها شعر باللحية كلحية الرجل. نعم. هي وصلت المعلومة. شوفي، بالنسبة للشعر الذي جاي يظهر عندها بالذقن، يا ترى ما هي الأسباب التي أدت إلى حدوثها؟ هواي ذكرناها لكم بالحلقات الماضية. إما أن يكون عندنا اختلال هرموني، هذا الاختلال الهرموني قد يؤدي إلى حدوث هذه الحالة. صعود الهرمون الذكري وانخفاض هرمون الاستروجين. في حالة انخفاض هرمون الاستروجين يولد عندنا هذه الحالة، وتبدأ عندنا هذه الحالة متفاوتة بين شنو؟ بين النساء. فبعد البرنامج أعطيك الوصفة بإذن الله تعالى تدللين، لأن بنية هي ومواليد 92، فمن واجبنا أن يكون علاجها بعد ما نشوف تحاليلها الطبية بإذن الله تعالى. تحليل، أقصد تحليل هرمون بيتوتوري جلاند، هرمون الغدة النخامية، تحليل ال LH هرمون التثبيت، وما هو هرمون التثبيت، وما هو فائدته للمرأة أحبة المشاهدين، وما هو فائدته للرجل. نستقبل اتصال. اتفضل أبو عمر من الموصل. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. مرحبا استاذ. عيني، تفضل. عندك كنا نشرت انه علاج للبروستات علاج غذائي وليس عشبي. اي ما نتعامل بالاعشاب. ليش؟ شوف، نعم، نحكي ناخذ من الاعشاب. العلاج الغذائي، لحظة، ناخذ احنا من الاعشاب اللي ينفع الانسان. هسه مثلا الكركم بفوائد، بس ما نعطي للرجل. حرام، كفر اعطي للرجل الكركم. لكن احنا كشغلي كاختصاص تغذية، استشاري تغذية طبية، عضو الجمعية البريطانية لتغذية القلب والأوعية الدموية، عضو الجمعية البلغارية السكرية البريطانية، فمن واجبي هنا أن أتحدث بالغذاء، لأن هذا اختصاصنا. هذا جانب. الجانب الآخر الأغذية اللي هي تعتبر النقاوة مالتها اللي نعطيها علما للإنسان المصاب، قد يكون بالبروستات أو قد يكون عنده انسداد بالشرايين وهكذا. الأعشاب بعيدين عنها أحبة المشاهدين. صح، أحيانا جاي تطلع عندنا لقطات ماخذينها الشباب عندنا الكادر والمصمم، مو بمعنى احنا بالاعشاب، بالعكس ناخذ من الاعشاب اللي تنفع. مثلا للكركم ما نعطي للرجل، باستروجين يفيد المراه. الحلبه على تخفض داء السكري، هي ما تخفض داء السكري، بها استروجين تكبر ثدي الرجل. يا عيني، شلون نريد نبني لون نخرب؟ مو كل شيء، لكن اكو اشياء تنفع واكو اشياء ما تنفع. نرجع الى الرساله اللي هي وردت. شنو هنا؟ اريد هنا غذاء. هاي الحاله من المرض اللي يفتح الشرايين. شنو الحاله؟ طبعا المهندس يقول هنا، المهندس عبد الله الكبيسي الفلوجه. دقيقه، مو هالشكل اخ عبد الله. مخرجنا الصديق المبدع خلدون الحيالي وكادرنا، لا تحولي لي هسه اي اتصال. رساله مهمه اريد ابصر بيها الساده المشاهدين.
أنت تعاني أخ عبد الله أو غيرك من تضيق وانسداد وين؟ بالشريان. بس بالشريان الأبهر تضيق عندك، لو تضيق عندك بالشريان التاجي ما حددت، لو عندك تضيق بالشريان السباتي، لو عندك تضيق ما حددت. انت هسه خليتني كلها اخذها. لو عندك تضيق بالشريان الكلوي، لو عندك تضيق بالشريان الرئوي، خلينا ناخذ التضيق بالشريان الأبهر. تبدأ هذه المرحلة المرضية أحبة المشاهدين بالتضيق في الشريان، وتنتهي تدريجيا بانسداد كامل، وتختلف عوارضها. من أقول عوارضها يعني أعراض انسداد الشريان الأبهر تختلف من أعراض إلى اختلاف آخر بالانسداد وتضيق الشريان التاجي، تبعا لحالة تروية العضو اللي يغذيه هذا الشريان. فعندما يكون متضيق إلى التنخر شي يؤدي إلى انسداد وانكماش الشريان. هالقد ما تاكل جيمر ودهن. هذا المرض يصيب الشريان الأبهر وفروعه والشرايين المحيطية اللي تغذي الأطراف العليا عندي والأطراف السفلى بالدم. شي يسوي؟ طبعا هذا راح تبدي عندي انسدادات. عندنا بعض فوائد طبعا فاكهة المشمش النوى مالها، وعندنا فائدة ورق الياس. الياس خلينا ناخذ الياس إذا مخرجنا جاهزة. بالنسبة للياس أحبة المشاهدين به فوائد من حيث الاستعمال الداخلي ومن حيث الاستعمال الخارجي. الاستعمال الخارجي يستعمل الياس هنا أحبتي المشاهدين بكثير من الفوائد، حتى أدخل في تراكيب تجميل الوجه وغير تجميل الوجه، باعتباره هو يحتوي على الكولاجين، ومن يحتوي على الكولاجين يعني يغذي البشرة، وبالإضافة إلى ذلك يحتوي على كميات عالية طبعا جاي نشاهد الآن بالصورة بفوائد للبشرة، وباستعماله طبعا باستعمال جيد. لكن من حيث الاستعمال الداخلي الطريقة مو كل إنسان يقدر يستعمل الياس أحبتي المشاهدين، لأن يحتوي في طياته شوية مواد سمية. يعالج أمراض الروماتيزم، يساعد على الاسترخاء ويمنع الأرق، ويمنع الالتهابات بالجسم، يساعد على تسريع علاج العظام التالفة، يعالج حالة البواسير. مهمة هاي طبعا جدا الناس ما تدري بها. أهم فائدة بالياس أحبة المشاهدين يعالج حالة البواسير الخارجية، وحتى يعالج من بعض اليورينري تراكت انفكشن، بعض الالتهابات اللي تأثر وين على المسالك البولية، ويخفف من النزلات البرد، ويساعد في تطهير طبعا شنو هنا، يساعد على العديد من حل المشاكل الموجودة بالجسم. فهو أنصح به طبعا بتناوله، بس بكميات مو بكثرة. بس اللي يعانون من التهاب الكبد الفيروسي، التهاب الاي والبي والسي، ما يجوز لهم، خاصة اللي يعانون من الجوندس اصفرار الجلد أيضا ما يجوز تناوله. مخرجنا إذا باقي من الوقت بالنسبة لفاكهة المشمش النوى مالها بفوائد كثيرة طبعا. فوائده احنا نسميه بالعامية عندنا النوى قيسي. هذا طبعا إذا كان محمص يعمل شكل، وإذا كان غير محمص أيضا يعمل غير شكل. فبفوائد كثيرة. من فوائده طبعا صحة القلب، لأن هو باعتبار المشمش يحتوي على العديد من العناصر الغذائية الداعمة للقلب، يحتوي على البوتاسيوم، يحتوي على الفيتامين سي والألياف الغذائية، ويحتوي على حامض العديد من الحوامض اللي هو يعتبر حامض هذا الحامض
يلعب دور في ب 15 فيتامين بي 15، وثبت له بفوائد أهمية كبيرة في أخذه. حبذا أن نأخذ منه مثلا على سبيل المثال كما نشاهد الآن بالصورة أحبتي المشاهدين، ناخذه الصبح، ناخذه الظهر، ناخذه بالليل، وهكذا. فنعم الله كثيرة، لازم احنا نحسن استعمالها، ايش وقت ناخذه، ايش وقت نعطيه. زين، اللي يعاني من التهابات القولون العصبي احبتي المشاهدين لا يجوز ان يتناول من بذور النوى القيسي، طبعا يؤثر تأثير سلبي. وبعض الصفحات المذكورة على التواصل الاجتماعي يذكرون على انه هو شنو يحتوي في طياته على مواد سمية، مو ذيك المواد السمية، بس هم به فوائد كبيرة، يردون يبعدون الناس عن تناوله. صفحات طبعا هي بالاصل هي صفحات اسرائيلية ناطقة باللغة العربية، هاي احنا نميزها وجاي تتميز عندنا بالشكل الواضح. بفوائد كثيرة، تقدر تتناول من ثماره طبعا بذوره، الصبح فد 7، بالليل فد 3، الظهر فد 3 قبل تناول الطعام بساعة. لكن اللي يعاني من التهاب حصى بالمرارة أحبة المشاهدين أنصح بعدم تناوله. واللي يعاني أيضا من فوسفات الكالسيوم، أي بمعنى حصى الموجودة بالكلى من نوع فوسفات الكالسيوم، ما يجوز تناولها. بالإضافة إلى ذلك فهو يؤثر تأثير السلبي لمن يعاني من حالة الخناق الصدري. فلذلك فيجب أحبة المشاهدين يجب أخذ العلاجات اللازمة المفيدة اللي تنفع طبعا لجسم الإنسان. أحبتي، هذا ما يسمح به وقت البرنامج، نلتقي الأسبوع المقبل، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.